اليوم الحادثة نتاع اليوم، وانا راني مع طارق في اللي يقول فيه، ما مسؤولين عندهم part كبير في الشيء هذا في الترجي وفي غيرها، باش يبعدوا من المسؤولية وكدزها في الملاعبيه. ونقول اللي الترجي راهو اليوم كي خسر في بيراميدز فما امور فنية معناها يلزم l'entraîneur يفيق بها ويلزم يراجعها. فما لاعبين زاد يلزمهم يفيقوا اللي هما راهو مستواهم بعيد برشا باش يكونوا معناتها في فريق كيما الترجي ويلعبوا معناها ويكون عندهم معناتها un statut. وصلت ناس des internationaux راهو هما limités وكذا. donc il est temps باش كل واحد يعرف مسؤوليته وين ويتحاسب عليها، que ce soit مسؤول ولا مدرب والا لاعب. انا علاش تو فما فرق لعبت فيها نعرف انا شنو معناها الترجي الرياضي التونسي مثلا، وشنو معناتها جماهير الترجي كيف تطالبك ب titre ولا تطالبك معناها باش تربح ولا كذا. ذيك ثقافة في الترجي الرياضي التونسي، الالقاب ثقافه. donc كي يحسوا رواحهم معناتها خسروا ماتش خايب والا يحسوا رواحهم باش يضيعوا titre، automatiquement باش يلوموا.